الرحمن الرحيم. بكاء ماجر، زعفني وتقلقت على الجمهور هذاك اللي البارح. نسيتم هدفا بورتو في نهائي كأس رابطة أبطال أوروبا، نسيتوا جاب لكم كأس أفريقيا، نسيتوا بأن المنتخب 1982 هزها ماجر مع الأخضر بلومي وفزنا على ألمانيا، نسيتم الأهداف اللي سجلها، نسيتم بأن كأس أفريقيا الأولى هو اللي توج بها مع كرماني السطايفي، نسيتم هذا الجمهور، انتم zéro double zéro وربي يهديكم. وانا زعفان ومقلق منكم. الشعب الجزائري شعب عظيم، شعب لا مثيل له. بصح البارح هذوك الفئة اللي سبوا وطيحوا الماجر، نتوما ما تعرفوش. لعب مع زيكو، لعب مع مارادونا، لعب مع بلاتيني، لعب مع اساطير النجوم. تجي نتايا تسبوا وتطيحوا، من تكون انت؟ من تكون انت؟ انت اللي صفروا نتوما الريح في الشبك كما راكم. ماجر اسطورة، خلينا صح التدريب. انا بالنسبة لي مع كي نعطوه على 10 انا نعطي له، اسمح لي يا ماجر، في التدريب، انا نهضر في التدريب 3 على 10. هذا ما كان خطرش ما دربش يعني نوادي ال top، الريان القطري، بورتو اللي كما نقولوا تاع الصغار هذوك تاع الشبان، يعني ما عندوش الاخرى. بصح في التحاليل top، يعني ما شاء الله يعجبني في التحليل. بصح البالو رفع راس المنتخب الجزائري، فاز بكاس افريقيا، اهل كاس العالم 82 و 86. سبحان الله، انتم الجمهور تنكروا هذا كل كاس افريقيا وزوج كؤوس العالم.